بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة، نحن الآن مع واجهة القلعة، قلعة المرابطين والمجاهدين التي تقابل الشارع العام في منطقة سوسة. هذا الجزء تم تحويله إلى دار للدعارة والعياذ بالله، وأدعوكم لمصاحبته. تهون الحياة وكل يهون ولكن إسلامنا لا يهون. تهون الحياة وكل يهون ولكن إسلامنا لا يهون، ولكن إسلامنا لا يهون. إذا ما أرادوا لنا أن نميل عن النهج قلنا لهم مستحيل، لنا نهجنا من إله جليل وإنا به دائما نريد لكم الخير. انتم فاهمين يعني ايش نحكي معكم؟ هم توا تفجعوا كلهم، كلهم تفجعوا. ليش تفجعوا؟ احنا نذكرهم بالله. نلقاو نحكي. احنا نريد هذه هدية طيب مني لك، طيب طيب فيه، وهذا نعال عن البرد، هدية مني لك. ينوب عليك. بارك الله فيك. طيب عطر مني لك هدية تطيب فيه عشان تتأكدون احنا نوايانا حسنة ولا نريد لكم الا الخير. نعرف ما فما البنات يتفجعوا يتفجعوا كلهم، يتفجعوا ليش هم ما عندهم حتى ذنب، حتى يتفجعوا ما نريد الا كلمة طيبة وننصحهم لوجه الله عز وجل. النصيحة خلاص احنا اخطأنا. لا اخطأنا. لا زين. كنا رانا جنة العلم، كنا نشاهدوا كله. بس انتم ترضون بهالشيء؟ ما نرضوش. ما الدولة أعطتهم حاجة، هم باش يخدموا باش يعملوا، ما أعطتهم حتى شيء الدولة. بس مو أعطتهم حاجة معناته يفعلون هذا الفعل معقول؟ يعني شكون اللي يحكم؟ يعني معناته إذا سامحني الشعب التونسي كله يعاني معناته يعصي الله عز وجل. نكلمك مثال شيء. اي نعم. لا المفروض هم خرجوا من هنا ماهوش يأجروا وحدهم ديار وكل شيء، الفساد باش يكثر في الديار. لا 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 هذا مو هذا مو كلام. لا يا لا خلي يساوي. يا جماعة اللي تفعلونه حرام، اللي تفعلونه حرام ما يجوز، اللي تفعلونه حرام. ما سوى ربي اللي حسبنا احنا نذكركم بالله عز وجل، اللي تفعلونه زنا وحرام. احنا جاي من كلمة طيبة يا ولد، هدية مني لك. خذ هناك بعد نشوف. احنا نذكركم بالله عز وجل. عطها احنا نبغي لكم الخير، لكم الخير. اللي تسوون هذه حرام. بس نبغي لكم الخير. الله يهديكم ان شاء الله ويهدي الجميع. كم دار يعني، كم غرفة، كم دار. الآن تخفون وجوهكم، يوم القيامة ماذا تفعلون؟ والله نصحهم اللي يفعلون زنا حرام. معنا ربي وعندهم الله غفور رحيم لكل من يستحق. اللي تفعلونه حرام ما يجوز، زنا. طيب نعم كيف؟ أنا بلاد من الخليج. قطر. اي نعم. هم دولة تمشيوا على الأرض تحكم بترول هكا ولا؟ نحن دولة منهوبة، أصحاب شهادة عليا ما لقاوش خدمة. من الرازق؟ سامحني. من الرازق؟ الله تعالى يرزق، الله تعالى هو اللي يرزق. مو معناته الشعب التونسي كله مضطهد. الشعب التونسي يعني يفعل الحرام؟ نحن كنا في السجون. يعني الشعب التونسي كله يفعل الحرام؟ سامحني، ليه تروح تموت مرة في حياتك؟ الإنسان في أي إنسان في الدنيا يموت مرة في حياته. نحن أموت مرة في حياتي في الدنيا ولو عذب في نار باقية. ما نستطيع أن نصبر على عذاب الله. النار عذاب الله تعالى شديد، لا نصبر على نار الدنيا فكيف بنار الآخرة؟ والله حرام. واحد العفيف، المرأة الطاهرة تموت من الجوع ولا تبيع عرضها، ولا نريد لكم الا الخير. الله تعالى يرزق الطير، يرزق النملة، يرزق النحلة، يرزق الحيتان في البحار، يرزق الطير في السماء. الرزق بيد الله عز وجل.
الله تعالى وانت في بطنك الله كتب لك الرزق. الرزق جايك. اذا ما اخذتي انت بالحلال تاخذينه من الحرام. مكتوب لك الرزق. نعم مكتوب كل انسان من بطن امه مولود برزق. مش قابل حاجه. فليش تاخذين الرزق بالحرام؟ خذيه بالحلال. سامحنا انت توك جيت من بلادك الخليج لهنا خذيت طياره ولا ايه؟ اي نعم. خلصت فلوس ولا ايه؟ أي. كان ما جاش عندك فلوس تطير فيها طياره. هي قضية مو قضية فلوس، قضية إيمان بالله عز وجل. إيمان بالله. الله تعالى هو اللي يرزق. الله تعالى يرزق. قالت يا شيخ يا شيخ قالت ما عندنا مال، قالت ما عندنا البديل. نحن تغطية اجتماعية ما عندناش، نحن ناس كي نخرجوا من هنا ما يخدموناش. هل معناته نعصي الله؟ بالعودة إلى الله عز وجل، الإيمان بالله عز وجل. مش نقول لك حاجة لحظة. بالعمل. اسمعها يا شيخ اسمع. جيت لهنا ابعث مشروع ابعث اي حاجة شو بدك اي نعم هاي في مستعدين لو صار هناك عمل لكم تعملون عمل حلال تتركون الحرام. عايش مستعد. اللهم احفظ تونس، اللهم احفظ تونس، اللهم اكفيهم بحلالك عن حرامك، اللهم اكفيهم بحلالك عن حرامك واغنيهم عمن سواك، اللهم اكفيهم بحلالك عن حرامك واغنيهم بفضلك عمن سواك. اللهم كن لشباب تونس، اللهم كن لفتيات تونس، اللهم طهرهم يا الله، اللهم أبعدهم عن الفاحشة والزنا، اللهم أبعدهم عن الفاحشة والزنا، اللهم كن لشباب المسلمين في كل مكان، اللهم كن لشباب المسلمين في كل مكان، اللهم ارزقهم حلالا طيبا، اللهم أبعدهم عن الحرام، اللهم أبعدهم عن الحرام، اللهم أبعدهم عن الحرام يا رب العالمين. اللهم اكتب لشباب تونس وفتيات تونس الإيمان، اللهم اكتب لهم الإيمان، اللهم اكتب لهم العفاف، اللهم اكتب العفاف يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والله ما نريد لكم إلا الخير، والله ما نريد إلا الخير. لما مريت هذه المنطقة مريت للدعوة، فمريت هالقلعة ورحت للمرابطين وشفت الثغور وشفت كيف كانوا هذه المنطقة كانوا قلعة للدفاع عن الإسلام، وتصير في نفس القلعة على جدران القلعة الطرف الآخر تصير معصية لله عز وجل. الله عز وجل يجمع الزنا يوم القيامة في تنور أعلاه ضيق، ثم تأتي نار وهم عراه الزاني والزنا، ثم تأتي النار من الأسفل حتى يرتفعوا من هول النار إلى الأعلى حتى كما قال ضوضوا. هذه نار عظيمة. نحن نستطيع أن نموت ونحن على الجوع، لكن لا نعصي الله عز وجل. نستطيع أن نتحمل الجوع، نستطيع أن نتحمل نار الدنيا، لكن نار الآخرة لا نستطيع أن نتحملها. الله تعالى هو ألطف بنا، ألطف من الأم بابنها. إذا كان عندنا هذا اليقين كيف الله تعالى ما يرزقنا؟ الرزق بيد الله عز وجل، لكن احنا ما سعينا، عندنا نقص فينا، عندنا نقص في إخلاصنا، عندنا نقص في اجتهادنا. هناك أطفال يعملون، هناك نساء يكنسون ويفعلون، والله تعالى يرزقهم. تدعم الكاميرا. سمعوني طيب سمعوني. أنا لا أريد إلا الخير. سمعوني. أنا ما أتيت إلى هنا لكي أسمع صراخ وعويل وناس يسيئون لي. أنا أردت لكم الخير، لأني أعلم أن هذا الكلام سيصل إلى أناس عندما أضع هذا المقطع على الإنترنت. الآن تريدون تقولون أنكم لو كان تم هناك أعمال لكم مال حلال تبتعدون عن هذا، صحيح؟ واضح. أنا أريد أن أوصل رسالة للناس. هي قالت أهل الخليج وأهل الخليج. سمعوني يا هي قالت أهل الخليج. الآن يتم التصوير حتى أوصل رسالتكم، أوصل معاناتكم، صح؟ أنا أقول الآن لمن يشاهدني على هذا المقطع، مستعدات هالنساء لترك دور الدعارة. بلد فتحه الصحابة. أنا دعوني أوصل الرسالة. هذا البلد تونس فتحه الصحابة، وصلوا مجاهدين إلى هذه المنطقة، والآن بعض بنات تونس وفتيات تونس يمارسون البغاء. هل يرضى بهذا المسلم؟ نداء إلى تجار الخليج، هل ترضون بهذا؟
بلد وطأه الصحابة، وطأه عبد الله بن جعفر وعبد الله بن الزبير وعبد الله بن عباس وعبد الله بن عمر وعبد الله بن عمرو بن العاص وعبد الله بن أبي السرح والحسن والحسين، وطأوا هذه الأرض وفتحوه، والآن بنات تمارسون البغاء والزنا. هل تظن بذلك؟ نريد أموالكم التي تصرف فلتصرف هنا، فلتقام المشاريع لهن حتى يتركوا الزنا. هذه الأموال لماذا توجه هنا وهناك؟ هذا بلد مسلم، بلد مسلم فتحه الصحابة. والله لا نرضى بهذا، لا يرضى بهذا مسلم غيور، لا يرضى بهذا مسلم غيور. اتقوا الله عز وجل، ابنوا مشروعا لهن بدل هذا دور الدعارة ودور الزنا. نريد مشروعا عمليا لتلك النسوة حتى يعملوا المال ويكتسبوا المال الحلال والعمل الحلال. إني الآن أسمع صيحاتهم وأرى دموعهن، فاتقوا الله عز وجل في هذا الأموال. هذه من أبرك المشاريع. اخدموا إخوانكم في تونس، اتقوا الله عز وجل في هذا المال، فإنه لن تزول قدم عبد يوم القيامة إلا ويسأل عن ماله سؤالين: من أين اكتسب هذا المال وأين أنفقه؟ اتقوا الله تعالى في هذا المال، ابنوا لهن مشروعا هنا حتى يستغنوا عن الحرام. وكم في هذا الأمر من أجر عظيم ومصلحة عظيمة. أسأل الله تعالى أن يطهر نساء تونس وشباب تونس من الحرام. اعطيني اساميكم، سجل اسماءكم ان شاء الله. انا بس عليكم. نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى فالعمر محدود السنين، وارض الاله بطاعة يسعدك في دنيا ودين، واحمل بصدرك مصحفا يشرح فؤادك كل حين. يا أهل الخير أنقذوا نساء تونس، يا أهل الخير أنقذوا نساء تونس، يا أهل الخير أنقذوا شباب تونس. نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، الله يحفظكم ان شاء الله، يحفظكم. انا بشهد ان شاء الله، بشهد قدر المستطاع، باخذ الاسماء وان شاء الله الله يحفظكم، الله يحفظكم ان شاء الله. عاونا الله يبارك فيكم. حافظوا على الصلوات الخمس، خلوكم مع الله عز وجل، اكثروا من الدعاء. شاهدونا تبعونا مسكن شاهدونا بالشوام ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله جينا كان خرجنا وين ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. انا اجتهد، انا الان جيتكم اريد الخير ودعيت لكم، وان شاء الله اسعى لكم في البحرين ان شاء الله، اسعى لكم في الخليج. خايفين نموتوا باش مش نقابلوا وجه ربي، رانا خايفين نموتوا عبارة عن ربي، رانا بيضوا مرضى بالاعصاب ولينا نداويهم بالاعصاب. خاف كان يجي ربي يموت، يا ربي يا ربي ما كنتش تكوني وقفتي، يا ربي ما كنتش تكوني عيني عليا، يا ربي ما كنتش تكوني عطيني، يا ربي يهدك الرؤساء يشوفوا فينا وخلينا يجينا عليه، يجينا على مصر، يجينا سكران. استروا على المسلمات لعل الله ان يستر علينا. من ستر على مسلم ستره الله في الدنيا والآخرة، من ستر على مسلم ستره الله في الدنيا والآخرة. لعل هذه الزانية التي تندم يوما تبكي يوما أعظم عند الله من بعض العباد والدعاة والعلماء لما حضرها في قلبها من إجلال الله عز وجل، إجلال الله عز وجل. بينما كان النبي عليه الصلاة والسلام جالسا بين أصحابه إذ جاءت مرأة فسلمت على النبي عليه الصلاة والسلام
فسلم عليها فقالت يا رسول الله إني زنيت، فحول وجهه فأتته من الناحية الأخرى وقالت يا رسول الله إني زنيت، فحول وجهه لأنه لا يريد أمته وهم غرقى في الذنوب والمعاصي. فأتته من الناحية الأخرى وقالت يا رسول الله إني حبلى من الزنا، حامل من الزنا. فقال لها النبي عليه الصلاة والسلام وهو الرحيم وهو يريد الستر لأمته اذهبي فإن وضعتيه فتعالي. لم يكن يتشوف إلى إقامة الحدود وتعذيب الناس، فلتكن توبتها بينها وبين ربها. لكن انظروا إلى توبة هذه الزانية، ذهبت وهي حامل، مضت عليها الليلة والليلتان والشهر، وأتت إلى النبي عليه الصلاة والسلام بعد 9 شهور وهي تحمل ذلك الطفل من الزنا، وتقول يا رسول الله ها قد وضعته. ما زالت على التوبة وهي زانية وهي عاصية، لكنه المبدأ، لكنها التوبة الصادقة الخالصة، إنه التحدي. وبعد أن رآها النبي عليه الصلاة والسلام رق قلبه لها وقال يا فلانة اذهبي فإن فطمتيه فتعالي، ارضعيه. فتذهب هذه المرأة ويمر عليها الشهر والشهران بل السنة والسنتان، وتأتي للرسول بعد عامين وما زالت حرارة التوبة في صدرها. تأتي بعد عامين وهي ممسكة بيد طفلها، وطفلها يمسك بيده كسرة خبز يأكله، لتري رسول الله أنها قد فطمته وإنه لا يحتاج إلى لبن أمه. فيأتي النبي عليه الصلاة والسلام فيرفع هذا الطفل بين الأنصار ويقول، يرفعه بين الصحابة ويقول من يكفل هذا الطفل وهو رفيقي في الجنة كهاتين. فيأخذه رجل من الأنصار ثم يؤمر بهذه المرأة فيحفر لها وترمى بالحجارة إلى الموت. تموت هذه المرأة لكنها قدمت روحها، إنها تعلم أنها زانية، أنها سترمى بالحجارة إلى الموت، لكنها تريد رضا الله. أين من يريد رضا الله؟ ثم تقدم هذه المرأة بين يدي رسول الله وهي مكفنة وهي جثة هامدة. نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين وعمر فؤادك تقدم هذه المرأة بين يدي رسول الله فيشرفها الله بأن الذي يصلي عليها هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيكبر ويدعو لها ويقول اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقيها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. والله يكفيها شرفا أن رسول الله دعا لها زانية ورسول الله يدعو لها. تعجب عمر وأتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال له يا رسول الله أتصلي عليها وقد زنت؟ نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين وعمر فؤادك بالتقى فالعمر محدود السنين. نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين وعمر فؤادك بالتقى. يا رسول الله
أتصلي عليها وقد زنت؟ فيغضب رسول الله ويتغير لونه، ويقول رسول الله: عجبا لك يا عمر، لقد تابت توبة لو تابها 70 من أهل المدينة لوسعتهم. الدين مشكاة الحياة يضيء درب الحائرين. والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده، إني لأراها تنغمس في أنهار الجنة، في أنهار الجنة، نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى فالعمر محدود السنين. عد للكريم بتوبة واركب جناح العائدين، تلقى السعادة كلها فلنعم درب. يا أيها العلماء توجهوا بعلمكم إلى تونس، يا أيها الدعاة توجهوا بدعوتكم إلى تونس، يا أيها التجار توجهوا بتجارتكم إلى تونس، يا أيها المحسنون توجهوا بأموالكم إلى تونس، فإن تونس تناديكم. ما زالت صيحات الزواني في أذني. ما زالت دموعهم بين عيني. إني أريد أن أحول مأخور الدعارة ذلك إلى دار للقرآن الكريم، فأعينوني على ذلك. فلنعم درب الصالحين. نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى فالعمر محدود السنين. نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى فالعمر محدود السنين. وعمر فؤادك بالتقى فالعمر محدود السنين.